والله العظيم بدي اسالك عن ابو حيان، ليك وعم يدق لي. بحياة امك افتح اسمع. عن جد؟ لك اخي افتح. الو. احترامي سيدي. احترمناك. كيفكن يا سيدي؟ تمام تمام. شو طمنونا يا سيدي، كيف دوامكن الجديد بالمكافحة؟ شو هي مكافحة؟ شو أبو حيان؟ بلشت تخربط ها؟ يا سيدي يعني طلعت صارنا على الفاضي. ماشي ماشي سيدي، خلص خلص، بعدين بحكي معك، بعدين بحكي معك. مع السلامة. هلا بشرفك ما بده إياها. اي والله يا رجل، ما ترك حدا بسوريا ما قال له عندي رفيق بفرع المكافحة، بس بعد هالفيلم ما عاد يعيدها. ما قلت لي شو بدك منه؟ بدي اياه يجيب لي معلومات عن الكتلة اللي داهمناها. في مخزن يا سيدي موجود جواته 140 ألف حبة كبتاجون. ما فيني اسكت، بدي اعرف كل تفاصيله. لا تاكل هم، هلا ربع ساعة وبتلاقي اجا، اصلا بده يجي يشلي عليك، مفكر انت اللي عملت فيها الفيلم. اكيد ربع ساعة؟ لك حافظه مثل اسمي، ربع ساعة وبطل.